عسلامة، اسمي سفيان، عمري 26 عام. وأنا مريم، عمري 24 عام. اخترنا باش نملاو الوقت الفراغ نتاعنا بالاكتشاف والسفر، سواء كان في تونس ولا برا من تونس. بالطبيعة كما أكثرية الناس وكل شيء، كنا وقت الفراغ نتاعنا أكثريته نعديوه في حاجات معناتها فارغة لتضييع وقت و réellement مش يفيدونا في حتى شيء. أول حاجة بديناها قلنا علاش ما نشاركوش في هذوما les randonnées وكل شيء اللي ولاو بكثرة مؤخرا في تونس. بدينا بشوية بشوية نخرجوا مع des groupes de randonnée، نمشيو لل sud، نمشيو للشمال الغربي. كملنا في ال chemin هذيك، بعد فترة قلنا علاش لا ما نجربوش نتعمقوا أكثر ونشوفوا تقاليد أخرين نتاع بلدان أخرين. On sait tous اللي ماهيش ياسر ساهلة انك تسافر باش تشوف بلدان اخرين وكيفاش باش تاخذ الفيزا وكيفاش تحضر اوراقك. صحيح فما حاجات صعيبة، mais bon ما تشوفش كان الصعوبات، نجم تسهل كل شيء، كي تسهلها تسهل يعني. On a trouvé le voyage, c'est notre passion, mais réellement, نجمو تلقاو برشا حاجات أخرين. Donc ما نصعبوهاش برشا، كل واحد فينا responsable على حياته وعلى les choix اللي يعملهم و soyons optimistes.